فاطمة غدوه السعديه اخوك تيقول لها بقينا بلا زواج. ورا العدول داروا الاضراب. هاو واش جبتوها حتى الليالي والبرد شهر واحد عاد بان لكم الاضراب، جيتو حتى الوقت ديروها تواقف بحال الجنون اصاحبي. ميك ها حتى خدي ما بقى اللي يتزوج. هذا بان لي كاع شي واحد من التسعينات معاهم مساكن اللي عندهم العكس، شي واحد بغى يتزوج عاد ناضوا العدولات داروا اضراب. يلاه كيف ديري الطيرق وبقات في خويا ديك الدغميره ديال العراسات. يا ربي يا وجه ديك الدغمه الزينة. هو القرار قال لك اضراب وطني لمدة اسبوع كمرحلة اولى. هادو راه مازال عوالين على اضرابات اخرين. والاضراب غيبدا ابتداء من يوم الاثنين. حتى خدي عندك هذا ال week-end اغفلتي تجلسي مكنزز. واش سعدك نديروك في كوكوط كاع ما طيبيها وبقيتي كواك مكنزق وعاب الرحيم وبقيتي مشي حلف هكاك الدور بوحدك كي الكليب كي الشامبوليس. نوض اخويا ال week-end زربي على راسك حتي على شي عدول وكتبي القضية ودوزيها. راه تجلسي قلت تجلسي ترمشي. وحقا بالنسبة للناس اللي خاطبين هذه راه علامة من عند الله تعالى باش تعاودي التفكير، تفكري مع راسك. شوفوا واش هادشي بواداك ولا ما بواداكش. هما العدولات وقفوا وفكري مع راسك قبل ما تعافطي. راه بقى لك غير ال week-end. يلاه زيديكم سالي. يا خدي الحياة ديالي اش ديري طيري تنوينا حنا عاد داو الاضرابات داروا ايه يا صاحبي جنوني. ورجعوا لنا الدغميره ما بغينا حتى حاجة، بغينا ناكلوا حنا ونشطحوا.